اهلا فيكم بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. اليوم بدي اعرض عليكم حلقه جديده من 3 منتجات 3 جادجت ضمن ميزانيه اندر $50. هول دائما بحب اعرضهم عليكم. بلاقي قصص اخوات على الانترنت بلاقيهم مهضومين كتير. اذا واحد بده يعمل هديه، اذا واحد عنده بادجت، بيطلعوا كتير حلوين. وخلينا نبلش بلا ما نتاخر دغري بهالحلقه تبع ال 3 اندر 50 اليوم. بليز خلينا نبلش. اول ايتم اليوم اللي بدي احكيكم عنه هو قفل ذكي. قفل ذكي لانه كثير ايام وقت بدنا نستعمل قفل بننسى الكود، اما بنضيع المفتاح. اما بالاحرى هيني كتير بركي شي نهار نعمل حلقه عليها تنفرجيكم قد ايه هين واحد اذا في قفل مع مفتاح، قد ايه واحد يفوت مثل ما بتشوفوا بالافلام بس مزبوطه هيني يفتح القفل. اما بننسى الكود، اما بيكون كود 3 ارقام وواحد بيجي بيجربهم. يعني في كذا شغله. هيدا القفل خليني افرجيكم عنه. لكن نفتح العلبه وبنشوف هون عندنا instructions اسمه اوكي لوك. اوكي لوك. نفتح العلبه بنشوف هون عندنا القفل بيجي معه تشارجر وبس، ما في اهين من هيك. نلقي نظره على الانستركشنز. اوكي ما شفتها كثير صعبه، لكن خلينا نفوت دغري فرجيكم عنها. قفل ذكي يعني مثل ما شايفين، خليني فرجي مصطفى. مثل ما شايفين ما في ولا فوتة مفتاح ولا لوك ولا شيء. فيه هون فوتة يو اس بي تنشرجه وبس. ويعني في لكم انه كتير ماكن. هيدا القفل تنشغله بيجي معه ابليكيشن. اليوم كل شيء بيجي فيه ابليكيشن. ناخد التليفون هون عنا ابليكيشن تبع الاوكي لوك. نفتح الابليكيشن وبنشوف هون اوريدي انا عامل لها كونكت، مسميها ارابيا يو ارابيا انبوكسينج. بس نعمل لها كونكت بيعطينا فينا نعمل له انلوك مع الابليكيشن. عندنا فينجر برينت سيتنج، يوزرز ريكورد اوثرايزيشن. ويوزرز ريكوردز شو بتقول انه مع هالقفل لانه فينا نحط كذا بصمه عليه، وكل ما حدا بيستعمله بنصير نقدر نعرف اي ساعه استعمله ومين الشخص اللي نحن سامحين له استعملوا. بقى كمان اذا بدنا نعمل خلي ريكوردز على امتى انفتح باب، امتى انفتح مخزن، خزنه، شو ما كان، بيكون هيدا كمان كتير يوسفول. بقى بنعمل له وقتها بنعمل له هون بنشوف شوي الابليكيشن. وقتها بنكون فوتنا البصمه تبعنا. في عنا طريقتين تنفتحه. فينا نفتحه مع التليفون. بقى تنفرجي بنكبس على كبسه التليفون وطق بينفتح دغري. شفنا هون انه انفتح. بس هيدي اذا معنا التليفون. بس اذا لا، اذا ما معنا التليفون ما في اهين من هيك. بنحطه هون، بنحط البصمه و بيفتح اللوك ونرجع بنسكره. لكن لوك كتير ماكن، لوك ذكي، ولوك ما بقى عايزين تتذكروا الكومبينيشن اما تاخدوا ريسك تضيعوا المفتاح، اما حدا يجي يلعب بالقفل ويقدر يفتحه. هيدا اللوك الذكي اللي بيهين لكم حياتكم. حاعطيكم تقييمي بهيدا اللوك على السريع. بالتصميم حاعطيه 8 على 10 لانه الديزاين تبعه حلو كتير. فيري سيمبل، ما في شيء، كبسة اصبع بيفتح. بسهولة الاستعمال حاعطيه 9 على 10 لانه كمان كبسة بصمة، ما في اهين من هيك. الابليكيشن فيري سيمبل، كتير هينة واحد يستعملها. واخيرا بالسعر حاعطيه هون السعر حاعطيه 8 على 10، حقه $32. مش غالي ابدا لانه اللوك عادة هيدا بده يحافظ على قصص اغلى بكتير من هيك. و$32 لريحة البال انا برأيي مش غالي. مثل العادة ححط لكم اللينك اذا بدكم تشوفوا وين تلاقوه، وين فيكم تشتروه بالفيديو ديسكريبشن. وهلا خلينا نقطع على تاني برودكت تبع اليوم. التاني ايتم اليوم هو الاي بي اكس 7 ووتر بروف وايرلس سبيكر اللي بدي احكيكم عنه. ام بي 3 بلاير سبيكر فون مهم كتير. صار لي زمان انا بستعمله، مشان هيك حبيت اعرضه عليكم. بستعمله دائما وقتها اكون عم بتسبح تحت الشاور. يعني عنده كذا استعمال وعنده كذا اوبشن كتير حلوين. خلينا نفتحه دغري معكم. لكن بيعطونا كارتين ما مهمين. وهيدا
السبيكر خليني افرجي شوي لا مصطفى وبس نشوف شو في بالعلبة. ما في كتير قصص بالعلبة هيدي. بيجي التشارجر اكيد و السيت اوف انستركشنز. يعني السيت اوف انستركشنز انا صار لي زمان بستعمله حافظهم بقى. خليني دغري اخبركم عنه. مثل ما فينا نشوف هون عندنا ديزاين كتير سمبل. عنده الفانتوز هون من ورا هيدي بتخليه يلزق على حيط اما جوات الحمام وقتها عم ناخد شاور. اما شفتوا ما في اهين منه، بيلزق بيضل ملزق ونرجع بنشيله. هون عندنا اون اوف، عندنا كذا بوتنز بلاي بوز فوليوم اب فوليوم داون سيرش. وهلا وهون عندنا فينا نشوف تنشرجه اللي هي هيدي البلاستيكي تنشرجه بس لانه ووتر بروف. اول شغله هيدي لازم لكم عنها انه في كنت نزلوه معكم بالمسبح بالمي لانه ات فلوتس يعني بيضل فوق المي بيفوش بقى. بيكون بيضل هيك جوات المي. واحد بيسمع موسيقى اما بيسمع راديو لانه كمان فيه اف ام راديو وهو عم بيتسبح وما بيصير له شيء. مشان هيك هون عندنا هاي طبة البلاستيك الكبيرة. خلينا ندوره باور اون. بيقلنا دغري باور اون. حناخد التليفون تا نقدر نسمعكم شوية موسيقى دغري. عمل بيرينج. هون عنا كبسة الفوليوم و فوليوم اب فوليوم داون. وهون بنشوف انه بيضوي معنا. ما بعرف اذا مبينه عن مصطفى. وفي كذا شغله اذا بنكبسه في يعمل يكون عنده ضوء هيك بريذنج لايت بيفوت وبيجي بيغير اضويه. اما بيكون عنده ضوء واحد في فيكس بيضل على زيت الضوء. اما فينا نطفيه وما يكون في عليه اي ضوء بس برضه عم بيشتغل. خلينا نخليه على الضوء. اذا بدنا نحوله على اف ام راديو هون بالاستوديو ما بعتقد نلقط بس خلينا نجرب. نكبس مود اف ام راديو. سمعتوا؟ قال اف ام راديو بقى برضه بالاستوديو عم بيلقط بس. خليني جربه سمعكم صوته مع البلوتوث. maximum volume مثل ما شفتوا. لكن مثل ما شفتوا صوته كتير حلو وكتير قوي لقياسه. كم شغله كمان قلنا في عنده اف ام راديو بس كمان بالاحرى اذا بيرن التليفون نحن وبالدوش نحن وعم نتسبح فينا نكبس على الزر ونجاوب على التليفون. يعني بنكون التليفون حاطينه على جنب عم نسمع موسيقى بدق التليفون بنكبس نحكي. عنده مايكروفون وبيعمل تو واي مثل اكسترنال تليفون نحن وعم نتحمم بقى. هيدي كمان شغله خوات. خليني افرجيكم بعد شغله وقت عم بقولكم انه ووتر بروف 100%. يعني مش بس تحت الشاور بس اذا نحن بالبيسين اما عم نتسبح وين ما كنا بيمشي حاله وبيضل عم بيعمل فلوتينج حدنا. خلينا نحط شويه موسيقى وناخد هيدي ولا اي مشكله بيضلوا. وحتى اذا بالليل بيعمل شوي هالافكت ضوء بس كمان 100% ووتر بروف. وكمان عم نتسبح بيجي تليفون نكبس على الزر منجاوب نحكي مع حدا. يعني حتى صار معنا التليفون نحن وعم نتسبح بالبحر بالبول وين ما كنا. يعني عن جد هيدا اختراع فظيع. حاعطيكم وطي صوته شوي واعطيكم تقييمه له على السريع. تقييمي للاي بي اكس 7 ووتر بروف سبيكر كرمال التصميم حاعطيه 7/10. بلاقيه تصميمه حلو كتير مهضوم very practical. بسهولة الاستعمال حاعطيه كمان 7/10. الكونكشن هين كتير بركي زايدين شوي البوتنز بس انه برضو كتير سهل استعماله. وبالسعر حاعطيه 8/10 لانه هيدا حقه $32 و$32 تيكون عنا الموسيقى تبعنا لاحتنا وين ما رحنا مع تليفون مع اف ام راديو. ما بعتقد غالي كتير. ومثل العادة بحط لكم اللينك بالديسكريبشن اذا حابين تطلبوه. خلينا نقطع على ثالث ايتم تبع اليوم. ثالث ايتم معنا اليوم باريبيا انبوكسينج. هيدي الرقصه تبع الجديده يا كثير مهضومه. ثالث ايتم هو
electric air pump air compressor. electric air pump هو كناية عن مكنة صغيرة stand alone بتخلينا ننفخ دواليب السيارة، الموتو، الموبيلات، البايسيكل، اما طابة وين ما كنا. بس اللي عاجبني كتير فيها هيدي انه اول شيء عادة اكتريتهم اللي بيكونوا نحطهم بالسيارة اذا انقطعنا شو ما صار بيكون بدهم كهرباء لازم نشكه باللايتر اما شو ما كان. هيدي بتجي مشرجة لحالها منا عايزة شيء لتشتغل وصغيرة. خليني فرجيكم عنها نعمل لها انبوكسينج على السريع. لكن mini and portable, multiple settings, automatic and accurate و chargeable. لكن خلينا هيدا الهوز ونشوف شو بيجي كمان مع العلبة. instructions وبعد في شي charger وكم معدة وكيس تا نحملها. هول مش عايزينهم. وهيدي المكنة هون عندنا الهوز تبعه لنا. لكن اليوزر مانيول كذا لغة. اوكي بقى انا اوريدي مستعملها لانه اليوم عم بعرض عليكم اغراض اللي انا بستعملهم بحياتي اليومية. حبيت كمان اعرفكم عليها. بقى هيدا مش حعوزه وخليني فرجيكم عنه دغري بقى. لكن هون بنشيل هيدي وبنشيل شغله. اوتوماتيك اير بامب مثل ما شايفين خفيفه كتير يعني وصغيره كتير. ليكو على ايدي خليني افرجيها لمصطفى. كتير صغيره بتتاخد وين ما كان. وعندها كذا اوبشن بنشوف بيجي مع هيدا نربطه هون. وفي عنا بالكيس صغير هون كذا بوز لها حسب اذا عم ننفخ. فينا ننفخ كمان القصص بالبحر يعني ايام بنروح على البحر وبدنا ننفخ البويه بدنا ننفخ شو ما كان. هيدي وما في كهرباء ما في شيء هيدي على البطاريه. وهيدي بعتقد تتنفخ الدواليب. هيدي للبالونات هلا بنشوف كيف. اكيد بيعطونا تشارجر مش حنعوزه. وخليني دورها مندورها بنشوف هون اون اوتوماتيكلي. هلا شغله مهضومه كمان لانه اذا انقطعنا اذا بالليل بدنا ننفخ عندها مثل ضوء مثل ما شايفين. عندها ضوء براكتيكال. ومش بس هيك عندها كمان هون يو اس بي تشارجر. بقى كمان فيها تشارج لنا التليفون اما شو ما كان وقتها بنعوز اكسترنال باتري باك. يعني كمان فينا نستعملها كاكسترنال باتري باك. اكثر من هيك فينا نشوف هون عنا. خليني فرجي مصطفى. هون عنا بطن نكبس سيت عليه. هون عنا بايسيكل نرجع بنكبسه بيصير عنا طابة. برجع بنكبسه بيصير عنا سيارة. اما موتو يعني عنده اوريدي بيكون مسيف كل البي اس اي اللي عايزينه قد ايه بده ينفخ. اذا دولاب سياره اذا دولاب موتو اذا دولاب بيسيكلات اما اذا طابه. بقى هيدي كتير براكتيكال. بس اكيد فينا كمان نفوت على هون ونزيدها نحن نوطيها اما نزيدها حسب اذا نوع السياره نوع الموتو. يعني في عنده كتير اوبشنات. هون عنده مثل فنتيليتر بنشوفه من ورا لانه كمان وقت بندوره بيسحب هواء وبيطلع هواء. خليني اعمل لكم تيست صغير بركي حدا من الشباب بيكب لي. يعني شو فينا هون مصطفى ما بعرف اذا بتتذكروا بس مش كتير قوي بالباسكت وبرضه بعد ما تحسن يعني من وقتها. طابة باسكت فاضية. بقى بنكون نجي بنحط هيدا بنركبه هون. بيقولوا لنا انتبه لانه اتس هوت. اوكي وبنرجع بنحط هيدي اللي بتستعمل كرمال الطابق. وهون بدنا نجي ننقي لكن انه عم ننفخ طابق. وحنشكها جواتها وحنكبسها. هلا بتعمل صوت اكيد من هون عم بتطلع الهواء. مثل ما بتشوفوا وقتها وصلت على 8 بي اس اي اللي هي العيار المضبوط لطابة باسكت. وقفت لحالها مثل ما شفتوا. اكيد بتعمل شوية صوت بس
لوحدة ستاند الون هيك ما في مشكلة. وصار عنا طابة منفوخة فظيعة وبسرعة رهيبة. وهيدا زيت الاستعمال، زيت الفانكشناليتي بتلاقوها اذا عم بتنفخوا دولاب سيارة، دولاب موتو، شو ما كان. واذا بدنا نطفيه نكبس هون اوف، خلص اتطفى معنا. وبنرجع بنضبه بالكيس تبعه مع اغراضه وبنتركه معنا. يعني عن جد شو هالاختراع الخوات البراكتيكال اللي عن جد بينعاز، لازم يكون معنا وين ما رحنا. انا حاطط واحد بالسيارة ما بروح مطرح بلي. خليني اقطع دغري على التقييم تبعه. تقييمي لهالاختراع الفظيع للبورتبل اير كومبريسور بالتصميم، تصميم حاعطيه 7/10 ولا بتعرفوا شو 8/10، لانه ديزاينه مفكر كتير مزبوط، صغير كتير، فيري كومباكت، كتير براكتيكل، فظيع. بسهولة الاستعمال حاعطيه 9/10 لانه مفكرين بكل شيء. كبسة وحدة بتدوروا بتطفيه، حاطين لنا سيتنجز لانه واحد ايام ما بيعرف قد ايه بده ينفخ دولاب السيارة، دولاب الموتو، حاطين لنا سيتنجز بس حتى كاستمايزبل. واخيرا بالسعر بدي اعطيه 8/10 لانه سعره $45، وهيدا بعتقد اغلى ايتم معنا اليوم. بس $45 يعني عن جد لواحد يكون مطمن باله انه وين ما راح حيقدر ينفخ الدولاب اذا نفس معه، اما حيقدر ينفخ البواب البحر، اما الطابة، اما الموبيلات، اما الموتو. يعني عن جد شو ها ريحة البال. وبالاحرى ما تنسوا انه كمان باور بانك وفلاش لايت. يعني عن جد هيدا لازم كل الناس يكون عندهم اياه بالسيارة تيريحوا بالهم. ميرسي كتير لانه حضرتوا هالحلقة، ان شاء الله عجبتكم وهالايتمز عجبوكم. مثل العادة ما تنسوا انه اللينكات تبعهم 3 بالديسكريبشن تبع الفيديو، اذا حابين تطلبون حطيت لكم اللينك دغري بتكبسوا عليه بيوصلكم على علي اكسبريس، على امازون فيكم تطلبون بيوصلكم اياهم. بشكركم عن جديد لانه حضرتوا الحلقة. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، لايك اند شير، بليز سبسكرايب. بشوفكم بحلقة الجاي من Arabia Unboxing. Thank you guys for watching. ولهلا بقول لكم باي.